إلى 60% من شعبنا اللبناني بكل الطوائف. انتو زودتوها كتير، اللي بيزيد عن حده بيقلب ضده، هيدا مثل يا أنانيين. انتو 60%. اعطوني اوتوستراد بالعالم، اعطوني اوتوستراد دولة عربية، دولة عربية ما احكي، مقرف وعجقة وضجيج مثل عنا بلبنان. أنا الدكتور أحمد، طب نفساني. الله علمني طب النفس، الله على كتر ما كنت صلي من 11 سنة وأقرأ قرآن كريم، وأكبر دليل مع كتبت ورقة طب نفساني نزلت على الجامعة الأمريكانية، صاروا يتقاتلوا عليها الدكاترة، مين بده يقراها أول واحد، مين بده يشوفها أول شيء بالجامعة الأمريكية. ولا بس يشوفوا الفيديو حيعرفوا. عزميمير، إذا واحد بيوقف ثانية على الأوتوستراد بتزمره، اللي بيزيد عن حده. الجيش كيت الجيش مع خبر شو عم تعملوا. وأي ساعة بينزل الجيش عادي نسبة 60% إن شاء الله قريبا. البالون انفخوا كتير، البالون انفخوا بيفجر بيفجر. نفس الشيء للجيش والبني آدم نفس الشيء. إذا الواحد بيوقف ثانية بتزمر. أنت لما تسوقوا كاميونات، أنت لما تسوقوا باصات، ولما تسوقوا موتوسيكلات، والمعن سيارات بالأشكمانة حاطين لها فقعات أصوات ومقرف. وبشر الظالم بالظلم، القرآن الكريم هيك بيقول. أنا ما بحكي كلمة من عندي ولا كلمة. القرآن مش على كيفي، مش على كيفي ولا مش أو مش على كيفكم. القرآن الكريم بيقول، والله قال بشر الظالم بالظلم. والله هيدا تقلب ضدكم يعني. زمامير وعجقة وقرف. وإذا أنا بشتغل بكافيه على الأستراد، إذا عم بحكي معي زبون بده يطلب شيء ما بسمعه، ما عم بسمعه. أنا تأخرت كتير لنزل الفيديو، ما كان معي وقت. العالم على ظهر القمر، العالم طلعت على الفضاء، شافوا الفضاء والكواكب. نحن بلبنان بعدنا بقرف. اصوات الكاميونات، الكاميونات بلاقيه فاتح زمور وبده يطلع على غيره. الباصات مع زمامير مقرفة بيزمروا، بتزمروا لوحدكم. لو لك هديك المرة اجى حدا، انا من منطقة في عندي جاري بامريكا وابنه مجنس، معن جنسيتين، هو ابنه امريكاني، جاري الثاني بعيد عني 5 امتار بفرنسا، هو ومرته مجنس فرنساوي. انا معي خبر شو بيصير بكل دول العالم، ومعروف انا من انه هلا بيعلقوا عندي هون. وكرمال المفلسين المرضى نفسيا ما يعلقوا علي عندي. انا مشهور بذكائي بلبنان، مضطر اقول هالكلمة بس بلبنان. خففوا زمامير. ان الله حرم الظلم على نفسه، حتاكلوها. تذكروا هذا الفيديو للتذكير، حتاكلوها. خففوا زمامير وقرف وعجقة، وفي ناس مريضة، في ناس دينار بتوجعها، في ناس الطبع هذا طبع الله خلقه، ما فيها تتحمل هالعجقة. لكن إذا واحد عم يدق لنا على التليفون بشغل، ما أحكي بشغل، اللي والله ما عم نسمعه، ما عم نسمعه. ماشي. وأنا بس ينزل الجيش عايز نسبة من الشعب 60%، أنا حكون حد منهم، أنا نازل حد الجيش، لأنه أنتم شعب ما بقى يجي.